الا كنتي برصاوي تبع معايا باش تعرف شكون هما ثلاثة ديال اللعابه اللي غادي تشري الفرقة ديالك العام الجاي. اي حنا عارفين باللي لابورتا مقرد وهاد الصفقات راها مجانيه، وتبع معايا باش تعرف شكون هما هاد اللعابه. اللاعب الاول واللي كلشي تيهضر عليه دابا المدافع الالماني جوناثان تاهتاه، وسط دفاع ناضي ديال بصح. العام الجاي غادي تسالوا العقد والبارسا غادي تجيبو، ودابا حاليا راه تيتناقشوا معاه، ما بقى لهم والو ويتفاهموا في كلشي. اما في الخط ديال الوسط فرحنا عارفين القصة ديال ديونغ، خونا طاح له ال niveau بزاف والبارسا ما بقاتش باغاه. العام الجاي غادي تسالوا العقد وغادي يمشي بحالو، واللاعب اللي غادي يعوضو هو النجم ديال الارسنال توماس بارتي، ما نحتاجش نهضر لكم بزاف عليه، لاعب ناضي ديال بصح. واللاعب الاخر واللي سميتو ارينولدو ماندافا، ظهير ديال اتلتيكو مدريد، هو ظهير وكيقدر يلعب حتى وسط الدفاع، ناضي ديال بصح، وراكم عارفين اتلتيكو مدريد المدافعين ديالها كيفاش يكونوا دايرين. وفي الاخر قبل ما نساليو الفيديو جبت لكم واحد ال plan ناضي، الدراري اللي كيبغيو يتفرجوا في الماتشات وما فيهم ما يقلبوا على فين يتفرجوا، احنا درنا لكم واحد ال groupe تيليجرام اللي غادي تلقاو فيه الروابط ديال الماتشات بجوده واعرة، ما عليكم غير تدخلوا تلقاو كلشي الفوق، ومرحبا بكم.